السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم متتبعين قناة بريست نور؟ اليوم ان شاء الله نشارك معكم اللحم بالشفرجل. دابا وقته، دابا غنستغلوه. بالنسبة للشفرجل واللحم المناسبات، تا هو كيجي طبق زوين للضيوف ديالنا، وكنستغلوا هاد الشفرجل هاد العام ان شاء الله. راه تبارك الله كاين الشفرجل، الناس نستغلوه، علاش لا. صافي، هنا عندي اللحم، عندي هنا واحد البصله، ضروري واحد البصيله صغيرة، ما كنكثروش البصله بزاف في اللحم باش ما يجيناش متختخ. صافي، كنديرو ديك البصيله كنشلضوها رقيقه وكنربطو الربيع. هنا كنربط الربيع وكندير هنايا واحد شوية السمن، وعندي هنايا البزار، خرقوم، سكينجبير والملحه. من طبيعة الحال كنديرو الملحه. كندير واحد العويد تاع القرفه، واحد ضروري واحد الضريس تاع الثومه، ما كنفوتوش هاد الضريس تاع الثومه باش كيعطينا واحد النسمه كينسم لينا. صافي، هنا كنشد واحد القويميله ولا كوكوت، علاش اللي بغيتو نتومايا كديروا. انا ندير الكاميلو، كنخليه يطيب على خاطرو، ولا نتوما بديروا في كوكوت غديروا كوكوت، بحال بحال. صافي، هنا كندير ديك البصيله كنديرها على اللحم. صافي، وهنا كندير ديك شوية ديال السمن، كندير الزيت العود رومية، هنا صافي غندير العطريه، الملحة، وكنديرو ديك العطريه حتى هي. كلشي كنديرو في الكميله ولا حتى الكوكوت، لا بديروه فيه راه ديروه في الكوكوت وتنقصوا ولا تسدوا وتنقصوا عليه، تخلوه بحال اللحم لا كان عندكم ما كيطيبش ديروه في الكوكوت. دابا كندير ديك الربيع والعطريه والقرفه، كندير واحد الكويس تاع الماء حتى كي غندير هادشي كامل فوق البوطه، وكنخليه حتى كي يطيب واحد شوية ويتمرق ديك المريقه، وكنزيد واحد الكويس تاع الماء وكنقص عليه ونخليه يطيب. وانتوما ديروا الكوكوت، ديروا نفس الطريقة اللي درت انا اللي بديروا في الكوكوت. صافي، هنايا من بعد ما رديتو درتو فوق البوطه، هنا غندير الشفرجل. الشفرجل كل واحد وعلى حسب كل واحد شنو كيدير ليه. انا هاد الشفرجل كندير ليه الطريقة ديالتي انايا كتعجبني، وحتى اللي بغى راه ولاو دابا بزاف الناس عادو كيديروا في الطاجين بحال هكا بالقشره ديالو كينصبوه كيجي عادي. انا هذا درتو لكم باش تشوفوه على حسب المناسبات وعلى حسب الضيوف ديالكم اللي بغيتو تصايبوه، ديروا ليها الطريقة باش كتجي زوينة. ونصيب عادي، راكم اي واحد غيعرف ينصب نصيب عادي. صافي، انا كنشدو كنديرو في الماء باش كترطب ليا ديك الوسخ ديالو، باش من نكون نقية ما كيبقاش ليا داك الوسخ في الشفرجل من الداخل. صافي، وكننظفو مزيان بحال هكا كي كتشوفوا، كنقيه وكنقسموه على 4، ولا كان صغير كنقسموه على 2، ونحيد ليه ديك القشرة ديالو، نحيد ليه ديك العظيمة ديالو، نحيد ليه ديك النباته اللي كتشوفوا. هي واحد القشرة كتكون واحد العظيم فيه لداخل كيكون قاصح، تحاولوا معاه بشوية بشوية تحيدوه. صافي، هنايا هانتوما وريتكم من بعد ما كنقيه وكنعاود نغسلو في داك الماء. وانا درت كاسرونه درت فيها الماء طايب وكنحط فيها داك الشفرجل اللي تسلق. صافي، هنا نتوما تشوفوا اللحم زدتو الماء الا كان درتوه في الكوكوت. صافي، ديروا كويس تاع الماء ونقصوا ليه وخلوه على عافية مهيله حتى كيطيب مزيان على خاطرو. من بعد الشفرجل ما شفتو تسلق، كنزيدو السكر، واللي بغى يدير سنيده يدير سنيده. انا كيعجبني السكر، كنطيب به بزاف في اتاي في كل شيء. كنزيد هنا القرفه، السكر والقرفه، وكندير الزيت. كندير الزيت انايا في هذا، في الشفرجل، في البرقوق. المهم الزيت كيعطيه حتى واحد التعسيله زوينة وما كيخليش يتحرق. والسر ديالو هو كندير التحميره، من يقرب يتعسل ليا كندير ديك المعلقة ديال التحميره باش كتجي ديك الحموريه من الفوق، كتعطي واحد اللوين زوين. كاين اللي كيدير مطيشه ديال الحوك، كل واحد شنو كيدير. صافي هنا غنزيد الزيت اللي قلت لكم. بحال الماء الا كان عندكم كثير اللي سلقتو فيه الشفرجل غتنقصوا منه الماء، نقصوا منه الماء وتخلوه على الجد اللي غيتعسل لكم فيه داك السكر والقرفه وشوية التحميره. صافي هنا كنخليه كيبقى يطيب مزيان حتى كيتعسل على خاطره. واخا المهم الشاشة راه ما كتبينش مزيان في التليفون، المهم راه طاب وعطى واحد الحموريه زوينة. صافي هنا ندوز باش نشارك معكم الحطه ديال الطبق ديالي كي كتشوفوا. المهم غدايوتي انا شاركتها معكم، نتوما الا كان عندكم بنادم راه غتكثروا ديروا داكشي كثير. ها نتوما الشفرجل كيتعسل وجا واعر، جا فيه واحد اللوين يا سلام. صافي هنا غنحط الطبق ديالي وغتشوفوا معايا. صافي بعد ما حطيت الطبق ها نتوما كي كتشوفوا اللحيمات، البرقوق، جا واحد المذاق واحد التعسيله فيه يا سلام. نتمنىكم تجربوه وتشاركوه مع الناس، بارطاجوه، وما تنساوش واحد ال like، واحد commentaire، التعليق ديالكم كيهمني. صافي هذا هو الطبق ديالنا، بالصحة والراحة.